ده عندنا كده. الله ينور يا حاج. شوف اللحم يابا. لحم العرض ده. لحم العرض ابو 300 جنيه النقش. هذا نص السكوت اهي. شمار معاك يا محمد؟ بدي شمار يا محمد، ما تضربش بالشمار يا محمد. اضرب بيت حاجه ثانيه بالسطور. السطور احسن. احسن واسرع. تعالى كده يا معلم محمود. زي ما انت الشده بس تعالى كده. كده كده. لا كده كده كده. كده بس ايوه كده. الله اكبر. الله اكبر يا عمده. هاي. صلاة النبي. هات يا محمود نسكت ميه هنا. نسكت ميه يا محمد. ايوه حط ميه هنا. ميه نسمع. ايوه على اللحمه كده خلينا مش تمشي. بس يا محمد. ليه بتكره الميه تاع اللحم؟ مين؟ انت. لا والله يا خليه على اللحم. شد معلم. شوف ما ندهم يا. شوف ما عشان الفخده دي. هات لنا غوص. هات يا محمد ميه. الله اكبر على اللحم. اللحم الصوبر ده محدش يعرف يجيبه. ده قال المعلم عبد الله. يصلحك عم ندهم. اهم حاجه مع اللحم يا راجل. اللحم ينور يا راجل. على ايدي اهم حاجه. بس السفروته دي عايزه تتسن دي. والله عايزه تتسن. اديها مش. الشيف جابر. حفظت محمود ولا ايه؟ ولا فصلات؟ سكينتك وفص يا عمده. خلاص فوق خليك فصل الاحمر.